الله يعيده علينا وعليكم وعلى الأمة الإسلامية بخير إن شاء الله. نحن عندنا محل جملة، عندنا ضيافات، كل شيء موجود الحمد لله رب العالمين. الحمد لله المواد كلها متوفرة، بضايع كثير كألبسة كمحلات ملانة كلها صار عندها بضايع، بس كمنظر كأنه أجواء عيد بهذا كقابلة للشراء ما في.